عن العلمانية وهي التي تعني فصل الدين عن الدولة وفصل السياسة عن الدين أيضا. يعني أرجو أن تفسر لي موقفك، يعني حتى يعني أفهم كيف رجل دين يتحدث عن علمانية وديمقراطية بهذه الصورة. تماما أؤمن بذلك، ولكوني متدين ولكوني مؤمن ولكوني أحب ديني، أنا في دعوتي لإقامة حكم علماني في العراق إنما أدعو لتخليص الدين من الدولة. الدين والقرآن والإسلام مختطف بأيدي الحكام الظلمة الجائرين منذ 14 قرن، ليس من اليوم. صدام لم يكن أول المستبدين، صدام له تراث طويل عريق منذ زمن الدولة الأموية فالعباسية فالعثمانية، كله تاريخ استبداد وتاريخ دكتاتورية. لم نسمع عن حاكم واحد تنازل عن الحكم، الحاكم من الكرسي إلى القبر فقط. كان القرآن الكريم مختطف، الحاكم هو الذي يفسر القرآن وهو الذي يلغي سائر التفسيرات. نحن بدعوتنا لإقامة نظام حكم علماني إنما نريد تخليص الدين من الدولة وليس العكس. في أي برهة صدام سيد إياد كان يعني علمانيا وكان ليبراليا، ويعني عندما يعني أؤكد على مسألة أن رجل دين يتحدث عن العلمانية يعني أن يعني رجال دين سيقبلون بالتشريعات والقوانين التي يعني ستفرضها دولة علمانية، ويعني المتدينون مرجعيتهم هي السنة، طبعا كتاب الله العزيز القرآن الكريم والسنة الشريفة. أما العلمانية ستبتعد كثيرا عن هذه الشريعة الإسلامية. يعني هل تؤمن بأن أسباب التقدم والكرامة للعراق ولشعب العراق يكون بعيدا عن الدين وبالقوانين الوضعية التي كنا قلنا أنها بعيدة عن كل ما يقبله الدين أصلا؟ أعطني ولو شاهدا واحدا من تاريخنا الطويل العريض الذي دام لأكثر من 14 قرن عدا فترة الخلفاء الراشدين. أعطني أي فترة كان فيها القرآن هو المهيمن على الحكام وعلى الحكومة. كانت الحكومات هي المسيطرة على الدين، وهي التي شرذمت الدين إلى فرق وأحزاب وشيع ومذاهب وطوائف. الدين يئن من جور الحكام المستبدين. نحن نريد تخليص الدين من براثن الدولة، ليكن الدين بين أيدي الفقهاء الأمينة، فقهاء المسلمين السنة والشيعة. مطالبتنا بالعلمانية هي لتحرير الدين وتحرير المفكرين وتحرير الشعراء. نحن كأمة لها تاريخ طويل، لدينا فقهاء السلطان، شعراء السلطان، مؤرخي السلطان، كتاب السلطان، وبالعكس هنالك لدينا فقهاء المعارضة وكتاب المعارضة وشعراء المعارضة وفقهاءهم ومشاكل. نعم، لكن سيدنا اسمح لي، يعني كلنا يذكر مسيرة المليونين في كربلاء، والتي كانت اليافطات تقول فيها الحوزة تقودنا. أيضا كانت العشرات الآلاف من السنة يخرجون من المساجد ويقولون الإسلام يقودنا. الإرادة الشعبية تبدو حتى خلال التقرير الذي عرضنا له، كانوا يقولون بأن الأحزاب لم تفعل لنا شيء، وأن طريقنا يعني الذي يوصلنا إلى عراق حقيقي هو الإسلام. إذن هناك إرادة شعبية في أن تكون هناك دولة إسلامية. واقع الحال يقول كذلك، الإرادة الشعبية تقول نريد الإسلام. ما تقديرك يعني للمستقبل العراقي مع هذه الإرادة الشعبية؟ أنا لا أدعي تمثيل الشعب ولا أدعي تمثيل أحد، وإنما أتكلم عن وجهة نظري أنا الخالصة. نحن نتمنى أن نرى الإسلام هو المسيطر على جميع مرافق الحياة، ولكن التجارب أثبتت أن الدولة بالتالي تكون هي المسيطرة على تفسير الدين، وهي التي تحجب سائر التفسيرات الأخرى. عواطف الشعب بالتأكيد إسلامية ودينية، هم يحبون دينهم وإسلامهم، والإسلام في تصوري سوف يزدهر. سوف يكون هنالك تقارب شيعي سني فيما إذا كان القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة بأيدي الفقهاء الأمناء على الدين وعلى الشريعة، من دون تدخل السيف والصوت والسجن، من دون تدخل
الدولة، لتكن الدولة دولة خدمات تفتح الطرق والجسور والمرافق العامة للحياة. نريد دولة مقلمة الأظفار، دولة لا تدعي الدين ولا تحارب الدين، دولة محايدة تترك الدين لأهل الدين، وعليها أن تقوم ببناء المؤسسات والمرافق. نريد دولة خدمات فقط، والدين يكون من مهمات مؤسسات المجتمع المدني كالمعاهد الدينية والحوزات العلمية الشريفة وعلماء الدين والفقهاء والمراجع، هم الأولى بالحفاظ على الدين وبترويج الدين في صفوف المجتمع. نعم، دعنا نتحدث الآن عن الولادة الجديدة، الولادة السياسية الجديدة للعراق مع الإعلان غدا عن مجلس الحكم الانتقالي. ما معلوماتك عن هذا المجلس؟ ما هي حدود صلاحياته؟ ما حدود وأمداء يعني نفاذ قرارات هذا المجلس؟ يعني خاصة وأن هناك حديث عن أن الأمريكيين سيتحكمون بالقرار ليس من خلف الستار، وأنه مباشرة السيد بريمر سيمتلك حق الفيتو في القرارات التي سيتخذها هذا المجلس. ما طبيعة هذا المجلس؟ هل هو سلطة تنفيذية؟ هل هو سلطة تشريعية؟ كل هذه الأشياء نرجو أن تلخصها لنا بحسب معلوماتك. هذا المجلس يضم نخبة من زعماء العراق ومن قادة العراق. مجلس له صلاحيات تشريعية، هو الذي سينتخب الحكومة ويعين الوزراء ويقيل أيضا الوزراء بالتنسيق طبعا مع السيد بريمر الذي هو اختار هذه التشكيلة من لعله 25 شخص. المجلس السياسي الذي سيعلن غدا إن شاء الله يضم خيرة قادة العراق، نرجو لهم التوفيق. سوف تكون لهم صلاحيات بالتأكيد ويمارسون الصلاحيات منذ اليوم الأول إعلان تشكيل هذا المجلس. هم طيب، يعني على أي أساس اختار؟ أنت تقول بأن السيد بريمر هو الذي اختار هذا التشكيل 25 شخصا، على أي أساس تم اختيار هذا التشكيل؟ نعم، اختيارهم من وجودهم في المجتمع، لأنهم هم قادة تاريخيين وزعماء حقيقيين من قادة هذا الشعب، والتشكيلة حسب ما تناهى إلى علمي تشكيلة جيدة تمثل تقريبا معظم شرائح الشعب العراقي، فيها السنة، فيها الشيعة، فيها المسيحيين، فيها الأكراد، التركمان، العرب، الصابئة، الآشوريين، الكلدانيين، يعني مختلف الشرائح وفسيفساء الشعب العراقي ممثلة بوجوه سياسية لامعة. نرجو لهم التوفيق، سيكون مجلس رائع إن شاء الله. نعم، يعني يبدو أن إذن يعني المسألة الواضحة في تشكيل المجلس، وكأن المعيار الطائفي والإثني هو المعيار السائد في هذا المجلس وليس معيار الكفاءة والوطنية. يعني كما سمعنا 13 لا ضير. نعم، 13 شيعيا، 5 سنة، 5 أكراد. نعم. يعني هذه الحسابات كيف تكون؟ لا ضير في ذلك على صعيد المجلس السياسي، ولكن الخوف، كل الخوف أن تنزل هذه المعايير إلى مجلس الوزراء. مجلس الوزراء يجب أن لا يقسم على أساس طائفي، يجب أن يكون على أساس الكفاءة والوطنية. نحن لا نريد للعراق أن يكون لبنان ثانية، نحن نريد بناء عراق جديد يكون المؤهل للقصر الجمهوري هو الجنسية العراقية والكفاءة، دون الأخذ بنظر الاعتبار الانتماءات المذهبية أو الطائفية أو العرقية أو ما شاكل. هذا المجلس السياسي يمثل قادة العراق وزعماء العراق بكل طوائفهم. المهم أن لا يكون مجلس الوزراء يقسم على أساس طائفي، ونرجو من إخواننا في المجلس السياسي أن يأخذوا بنظر الاعتبار وحدة العراق، وأن يختاروا وزراء على أساس الكفاءة فقط دون الأخذ بنظر الاعتبار من أي فئة أو مذهب أو طائفة أو عرق. نعم، لكن يبدو أن لعبة عض الأصابع يعني بين القوى السياسية قد بدأت مع هذا الحراك السياسي الجديد. السيد مسعود برزاني قال لن نقبل بدور ثانوي، نريد مفاصل رئيسية في الدولة، وزارات هامة، وزارات سيادية. السيد بكر الحكيم قال الشيعة قد ينقلبون على الأمريكيين إذا لم ينصف الشيعة ويعطوا حقوقهم السياسية. إذن هل هذا يؤشر ربما إلى يعني مع ولادة هذا المجلس مشاكل بين القوى السياسية وربما فشل هذا المشروع؟ نحن شعب عانينا الكثير من القمع ومن الإقصاء
ومن الدكتاتورية والاستبداد، وخصوصا الشيعة.